آثار القصف العشوائي على حمص القديمة. هكذا يمضي كل يوم في حمص. 19/3/2012. الله أكبر عليك يا بشار. حمص يا عرب يا إسلام. زلي زلي تحت. الله أكبر عليك يا بشار. زلي حجي زلي تحت. الله أكبر، الله أكبر. الله يوفقك يا بشار. الله أكبر عليك يا بشار. مستهدفين الجامع، مستهدفين الجامع، بس شوفوا يا.